عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، أحبابي بره مصر وجوه مصر، إن شاء الله تكونوا بخير وفي صحة وسعادة يا رب العالمين. قبل ما نبدأ أي كلام يا جماعة، نصلي ونسلم ونبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صل على الحبيب عشان قلبك يطيب. صلاة النبي يا جماعة كلها خير وتحصل بركة عندكم وعندي إن شاء الله. طبعا انتوا عارفين ان القناة سلسال معلومة بمعلومة، قناة أرنبكو وطيور الخير. طبعا سلسال الحمام سلسال مفيد وكويس وكل الناس بتحبه، وفي معظم الناس من جميع الأعمار بتحب ان هي تربي الحمام، بيتسلى، بتعمل اكتفاء ذاتي في البيت، بتحسن مثلا لو انت دخلك صغير ممكن تعمل المشروع ده في بيتك يحسن من دخلك. في حاجات كتيرة، تربيته سهلة وبسيطة، تعتمد على عوامل كتير احنا حكيناها في الفيديوهات اللي فاتت. وطبعا النهارده جايين بمعلومة كويسة جدا جدا ما قدمناش على القناة، وطبعا دي مهمة جدا جدا يا جماعة. التحديق والتمليح، اللي هو التحديق او التمليح. عامة انا بالنسبة لي كمربي في الارض، انا عندي التمليح اساسي اهو زي ما انتم شايفين. الرملة ما شاء الله، الرمله ديت بتحسن من امور الفرد الحمام. هو بيملح فيها كل العناصر، فيها تراب وفيها رمله وفيها جير وفيها كل حاجه. بس احنا عملنا الخلطه اللي انا عملتها، اللي انا هعملها واقول لكم عليها دلوقتي ونفذها عملي معاكم وهتشوفوها، وبعد كده هنيجي نحطها للحمام. طبعا خلطة التحديق يا جماعة هنعملها من البيت بدون تكلفة، أحسن ما تروح تجيبها من بيطري أو من أي مكان بتاع اللي هو بيبيع العصافير والبغبغانات والحاجات دي، برضو عنده خلطة التحديق. فاحنا هنعملها من البيت بمكونات آمنة وكويسة ومفيدة جدا جدا للحمام. فيها كالسيوم، فيها مغنيسيوم، فيها أملاح معدنية، فيها كالسيوم كتير، فيها مضاد سموم كمان، فيها حاجات عناصر كتير احنا هنحكي عليها واحنا بنعمل الخلطة عملي. تعالوا نعمل خلطة مع عملي، هنروح مع بعض. ودي طريقة عمل التحديق يا جماعة، عملي زي ما انتم شايفين كده. انا جبت عملت الطريقة دي عملي عشان خاطر ان كله يفيد ويستفيد وتعرفوا عملية طريقة التحديق من البيت. سهلة جدا وبسيطة، سهلة جدا وبسيطة ومش مكلفة جدا، وفيها عناصر تحتوي على حاجات الحمام عايزها. طبعا يا جماعة التحديق كويس جدا جدا جدا. الطوب الأحمر، الطوب الأحمر ده من الطمي بتاع النهر بتاع الأرض اللي هي الزراعية اللي هم بيحدقوا بيه، ده كويس جدا جدا يا جماعة، كويس جدا جدا جدا. اللي هو الطوب الأحمر يا جماعة، الناس اللي هي بره مصر ومش عارفه يعني الطوب الاحمر اللي هو طوب المباني اللي زي ده يا جماعه اهو. هو ده يا جماعه اللي هو ده اللي هو بيتبني بيه، ده اللي بيتبني بالحيط ده يا جماعه اهو، اللي انتوا شايفينه ده هو ده. للناس اللي بره مصر اللي مش عارفه يعني طوب، اللي هو اللي بتاع المباني. فطبعا احنا نرجع لكم تاني زي ما انتوا شايفين كده. طبعا الطوب يحتوي على تحديق، يحتوي على عناصر مفيدة جدا جدا للحمام، يساعد على زيادة إنتاج البيض. طبعا الفحم يا جماعة اهوت قدامكم برضو، ده بيتدخل في عملية التحديق. طبعا أنا هحضر لكم المحتوى بتاع التحديق كامل من العناصر اللي هي قدامكم ديت. وده بودرة بلاط تحتوي على أعلى كالسيوم قوي جدا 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 للبيض اللي هو قشرته ضعيفة وبريش. وطبعا الانثى اللي هي عندها نقص كالسيوم والريش الضعيف، كل ده عناصره حلوه. بودره البلاط يا جماعه. والفحم يمتص السموم ويمتص الغازات من جسم الطائر او الطيور عامه، ومفيد جدا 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 ويساعد على امتصاص السموم من الجسم. اما قشر البيض يساعد برضه على رفع الكالسيوم في عند الطيور لو الطيور ما بتبيضش او الكلام زي كده، او الحمام بيحتوي برضه على نسبه كالسيوم عاليه. دي طريقه التحديق يا جماعه، هنجمعها يعني هحضرها لكم ونرجع تاني افرجكم عليها. خليكم معايا. دلوقتي يا جماعه احنا جهزنا التحضير التحديق. ده الطوب الاحمر هنضيفه زي ما انتم شايفين، تمام. هنضيف عليهم قشر البيض. قشر البيض ده مفيد جدا جدا ناس، عشان خاطر ان فيه طاقه كالسيوم كبيره. قشر البيض اللي هو بتاع الفراخ العاديه عندكم كسروه برضو وضيفوه بدل لو انت مفيش صدف عندك.
بس اهم حاجه ان انت تطهره في الشمس. اهم حاجه تطهره في الشمس عشان البكتيريات تموت منه. طبعا ده مضاد سموم الفحم يا جماعه اهو زي ما انتم شايفين. ده بيشيل الانتفاخات وبيشيل السموم من ايه؟ من جسم الحمام. طبعا بودرة البلاط لا غنى عنها، دي اساسيه يا جماعه وكويسه ومفيده برضو جدا للحمام. طبعا هنخلط الخليط بتاعنا كلفتنا هي. بسم الله ما شاء الله. بسم الله. الحاجات الكبيره دي برضو هناخدها نكسرها ونردها تاني. اي حاجه انت ما عندك المطرقه او الشاكوش، الحاجات دي سهله وبتعرف ان انت ايه تتعامل فيها. بس اهم حاجه يا جماعه لازم كل حاجه تتعمل بطريقه يعني تكون كويسه. واهم حاجه تلبس جوانت عشان الحاجات دي برضو فيها حاجات برضو ايه ما تضرش ايدك، فيها كربون وحاجات زي كده وفيها بودرة بلاط تأثر على الايد. فانا بنصح ان انت تلبس جوانت زي كده وقلب كلفتك وتبقى جميله. وطريقه تحديق 10/10. عايز تقدمها في الطواجن قدمها، عايز تحطها للحمام كده في وسط الاكل ماشي، عايز تحدفها له كده على الارض وهو ينقر فيها مفيش مشاكل. على اي جهه انت عايز تتعامل فيها. تمام يا جماعه، ادينا احنا شفنا ايه طريقه التحديق جميله وهتبقى مفيده برضو للحمام ورمزيه وبدون تكلفه وتعملها من البيت وحاجه سهله جدا جدا جدا. شكاره البودره ب 10 جنيه، قصدي عفوا ب 15 جنيه. انا كنت جايبها ب 10 بس غليت وبقت ب 15. الطوب من عندك لو جبت لك قالب طوب ولا قالبين طوب هتكسرهم. الفحم هتروح تجيب لك ب 5 جنيه فحم. حاجات كلها سهله وبسيطه ورمزيه وتعمل منها تحديق يكفيك مده. اهو طبقه والله مثلا نص طبقه اكتر من يجي وزن 2 كيلو ونص. 2 كيلو ونص تحديق اهو يا جماعه. ما كلفونيش حاجه، كل ده من عندي واقسم بالله. اللي طبعا البودره البلاط كنت انا بعمل بقى تطهير للارضيات يعني عندي، والفحم عندي. انتوا عارفين الواحد بيشوي وبتاع وبيبقى عنده منقد وبتاع اما الطوب الاحمر متوفر عندي عشان بيبقى في البيت هنا. كل الحاجه من عندي الحمد لله والشكر ليك يا رب. طبعا انا وريتكم طريقه التحضير عملي. طبعا هنروح بعد ما احنا جهزنا التحديق بتاعنا هنروح ان احنا نوريكم طريقه الاستعمال التحديق نوريها نقدمها للحمام. خليكم معايا. رجعنا لكم تاني يا جماعه بعد ما حضرنا الطريقه العملي لتركيبه التحديق للحمام. اهي زي ما انتم شايفين يا جماعه. بسم الله. هنوريكم دلوقتي طريقه الاستخدام. زي ما انتم شايفين ان انت ممكن تديها للحمام في اي طاجن. اي طاجن مش شرط، انا ممكن ارميهم على الارض بس انا مش هقدر ارميهم على الارض لهدف واحد. طبعا انتوا هتسالوني ليه؟ اللي انا ما اقدرش ارميها على الارض. يعني ما اقدرش ارميها على الارض عشان في الحمام بيتبرز على الارض فما ينفعش كده. يبقى انا بوظت خلطه التحديق. زي ما انتم شايفين اي طاجن عندكم كده يا جماعه نحط فيه نسبه ونسيبها للحمام هو هيملح فيها لوحده. اهي حطها له كده. لو حطها مره واحده في الاسبوع، مش شرط مرتين ولا 3 مرات ولا الكلام ده، مره واحده. الصلاه على النبي اهو الحمام ابتدى ينقر فيها. اللهم صل على النبي. دي طريقه الاستعمال يا جماعه، الاستخدام ازاي ان انت تحط التحديق للحمام. وطبعا دي فيها عناصر حلوه كتيره يا جماعه زي ما احنا قلنا عليها في العملي اللي انا طبقته في التركيبه وحكيت لكم العناصر اللي فيها بتساعد على الحمام لزياده الانتاج وفي نفس الوقت ما تأديش لكساح. فيها نسبه كالسيوم عديده كبيره وفيها في نفس الوقت مغنيسيوم وفيها املاح معدنيه تساعد على الانتاج وزياده الزغاليل وحجم الزغاليل. تلاقي الزغلول ما عندوش كساح، تلاقيه في صحه جيده وفي 100 كيلو 19. يعني ما شاء الله انا بستخدمها بالصلاه على النبي. صلي يا عين صلي. انا عاملها بدماغي بدماغي انا اللي مصنعها بدماغي انا. بس انا مش حاطط فيها ملح طعام عشان اللي يسالني يقول لي انت مش حاطط فيها ملح طعام ليه؟ انا بحط ملح طعام مع التعفير مع الكلفه. يعني الكلفه حاطط فيها نسبه ملح معينه عشان انا بعمل مثلا 5 كيلو 10 كيلو بحط نسب معينه مع عمليه التعفير اللي هي بصل بودر، توم البودر، الكركم، الجنزبيل.
دي بتمنع برضو السموم عند الحمام. لا قدر الله لو انت جاب كلفه فيها نسبه سموم ما تبقاش فيها في دي وقايه للسموم اللي تبقى في الكلفه اللي انا جايبها. بالطريقه اللي انا عاملها انا بحطها مع الكلفه. انا حاطط عمليه التحديد ده كده ان عندنا الرمله بتساعد برضو على عمليه الهضم عند الحمام في الحصاله. مش انت لما تيجي لما عاوزه تفتح الحصاله، لو انت مثلا بتجيب فرخه ولا بتاع وذبحتها في بيتك، ما بتيجي تنظف الحصاله بتلاقي جواها رمل او حتى بطه او طيور ايا كان. التمليح لجميع الطيور مفيد، بالذات الرمله بتساعد على هضم الحبوب. فاهمين يا جماعه؟ طبعا احنا بنشرح الامور ده عملي ولوجه الله تعالى. الواحد بيعامل ضميره، الحاجه اللي بينفذها عنده في المكان بيطلع يقولها مباشر. فبسم الله ما شاء الله حاجه زي الفل. الله اكبر، صلي يا عين صلي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يعني ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ده حجم زغلول جمعيات يا جماعه. ده حجم زغلول جمعيات عمر اللهم صل على 9 ايام. ما شاء الله حاجه يعني. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. اللهم صل على النبي. حاجه تفرح. اللهم صل على النبي. جوز زغاليل زي الفل. اللهم صل على حضره النبي. اللهم صل على حضره النبي. صلي يا عين صلي. الله اكبر الله اكبر. صلي يا عين صلي. اللهم صل على حضره النبي. جوز زغاليل جمعيات عمر 9 ايام. ما شاء الله حاجه يعني تفرح يا جماعه. ليه؟ في رعايه اخوات وتوب واحد. اللهم صل على النبي. واخدين التوب اللي هو التوب الزاجل المفصص. اما يكبروا طبعا الريش هيختلف. وطبعا شايف الصدر اللون واحد، الجسم واحد، الاسلحه واحده، الديل واحد. ما شاء الله حاجه تقليب زي الفل. يعني اللهم صل على النبي. الفردين اخوات العظمه واحده. ما شاء الله. طبعا هنحط لهم الكلفه دلوقتي نتفرج على شويه الحمام. طبعا احنا حطينا لهم التمليح، وانا حتى مزود بروتين شويه في الكلفه دي. جايب لهم قشر فول. قشر الفول برضه بيساعد يا جماعه، بنقروا فيه كويس، بروتينه عالي. كل واحد بيعمل الكلفه على هواه. وطبعا احنا ما بنعملش على هوانا ان نضر الحمام، لا لازم تعمل كلفه متوازنه فيها جميع العناصر اللي يحتاجها الحمام. مش ان انت بتعمل كلفه كده وخلاص، لا ده الكلفه لازم تبقى متوازنه، ولا تزود فيها حاجه ولا تقلل فيها حاجه. لازم يبقى كله ماشي رينج واحد، بحيث ان الحمام يلمع عندك ويزيد انتاج عندك ويبيض عندك. ما شاء الله. يعني انا من بعد ما انا جبت اللهم صل على النبي الحمام، اللهم صل على النبي، ابتدت الدنيا تنقر. عشان اللي انا جبته من عنده كان تحته زغاليل واللي تحته بيض. فطبعا جاي انا بقى الدنيا تمشي عندي انا واحده واحده اهو. يعني باذنك يا رب الدنيا بقت تندع. بقى له 7 ايام جايبه والله 10 ايام ما شاء الله. اول حمامتين باضوا، اول انثتين. ان شاء الله هبتدي برضه ايه واحده واحده كده، والدنيا هتمشي وهتظبط عندي، وهتشوفوا الانتاج بيزيد اكتر واكتر بفضل الله تعالى. طبعا لا تنسونا بالاشتراك وتفعيل زر الجرس ليصلكم حتى الجديد. طبعا اللي ما اشتركش يا جماعه وبيتفرج على الفيديو وبيشاهد الفيديو، يا ريت ما يبخلش علينا باللايك الصغير ده عشان الفيديو ينتشر ويوصل لابعد الحدود، عشان خاطر الناس تفيد وتستفيد. ما حب لنفسك كما تحب لغيرك كما تحب لنفسك. وطبعا انا هختم معاكم اللقاء زي ما انتم شايفين كده شويه الحمام. انا مش زهقان منهم، ونفسي ان انتم تتفرجوا عليهم وهم بيتكلفوا. اللهم صل على النبي. يعني حاجه تفرح بامانه. حاجه اللهم صل على النبي اللهم صل على النبي اللهم صل على النبي تفرح. اللهم صل على حضره النبي. ما شاء الله. حاجه الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر. ما شاء الله حاجه تفرح. اللهم صل على حضرة النبي. اللهم صل على حضرة النبي. اللهم صل على حضرة النبي. اللهم زد وبارك يا رب. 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 حاجة برضو الخير حلو يا جماعة. وأهم حاجة الرعاية. زي ما احنا متفقين الرعاية أهم من كل شيء. طول ما أنت مراعي حاجتك بالصلاة على النبي هتلاقي فيه. طبعا أنا مش هطول عليكم في الفيديو ده عشان طول بالطريقة اللي أنا طبقتها عملي. واسال الله التوفيق لي ولكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.